نبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، فصلوا على خير البشر. السلام عليكم. تسناو اكثر عدد ديال الاخوان باش ندير واحد 5 دقائق. اخوان، الموضوع واضح وباين: فشل ذريع، استمرار في الفشل الذريع. السي الرئيس المحنك مازال زايد في الاستمرار في الفشل ديالو، في الكوارث ديالو، في الاختيارات ديالو العشوائية الكارثيه، الحضيض بكل ما تحمل الكلمة من معنى. الانهيار العظيم خلاه في واحد الوقت هو قالها بكل ما تحمل الكلمة من معنى. الخطير في هذا الشيء هو التقزيم ديال الفريق، ماشي على مستوى الترتيب بل التقزيم على مستوى القرارات. السي الرئيس تخيل انه منذ يعني ان اصبح رئيسا تخيل ان الرجاء ولات ديالو وتسحب التسيير بانه غادي يكون سهل، فاذا به يعني بهذه القرارات وبواحد الاختيارات اللي دارها كارثية وما كانوش العديدين راضين عليها. شوف فين وصل الفرقه. السي الرئيس اللي مشيتي جبتي لنا حفيظ عبد الصادق وعطيتيه زمام الامور التقنية في الرجاء، جبتيه ك adjoint شوية خليتيه وليتي تبتيه كمدرب قبل ماتش الجيش في مكناس. واش دابا انت كتضحك علينا ولا كتضحك على راسك ولا على من كتضحك؟ هذا هو السؤال، على من كتضحك؟ حفيظ عبد الصادق كامل احترامات التاريخ ديالو في الرجاء كلاعب، بالرغم انه لعب في فرق اخرى، ولكن واش عنده بما يكفي من التجربة باش انا نعطيه فرقه بحال الرجاء؟ واش انا نعطيه الامور التقنية في موسم، يعني في اهم المحطات ديال الموسم؟ عطيته اهم محطة في ال Champions League وعطيته يعني ما تبقى من اهم محطة في الدوري. خسرنا في جديده، خسرنا في بركان، تعادلنا هنا في طنجه، مانيا ما عامت علينا في ال Champions League هنا في كازا، خسرنا اليوم مع الفتح. ولكن الاصرار على حفيظ عبد الصادق وعدم المحاولة انه يكون تغيير ولو يحترم غير سميه ديك الفرقه، احترم ديك سميه الفرقه، وكان خاصك تجيب مدرب في المستوى. لا، انت هذاك ما عرفت راسك شنو فيه، قرارات عوجه. وحفيظ عبد الصادق اختيار ديالك انت، شكون اللي وراك وشكون اللي اقترحوا عليك وباش confirmيتي وجبتيه؟ تكون عندك من الشجاعة وتقول لينا حفيظ عبد الصادق اختيار ديالك انت، انت اللي جبتي حفيظ عبد الصادق. سي حفيظ عبد الصادق، ما سمعتش واحد التصريح، ولكن حفيظ عبد الصادق اللي كيناقش كيدوي على واحد ال prime، كيدوي على prime ديال 20,000 درهم، كيتحاسب على prime ديال 20,000 درهم. مشى عند الرئيس كيقول ليه راه كنتسال واحد 20,000 درهم واحد ال prime. وهادي وعلى زين ال rendement عندك ولا عند ديك الفرقة مازال كدوي على الفلوس. واش ما كتحشموش؟ واش ما عندكمش الوجه؟ ما كتحشموش؟ واش هذا اللي كيجي للفرقة كيشوف فيها الفلوس؟ واش كتبان لكم الفلوس في هذه الفرقه؟ و20,000 درهم راه يجمعوا لك في ربع ساعه. عطينا rendement، عطينا فرقه، عطينا تغيير درتي مقاد، عطينا changement درتي مقاد، تاخذ 40,000 درهم. شنو هادو كيتحاسب لي على prime ديال الماتش؟ وفينا هي الفرقه؟ فينا هو ال rendement؟ اش هاد ال niveau؟ اش هاد المستوى؟ اش هاد الانضباط؟ البيت الاول نفاتي ما رجعش مع l'arrière gauche، البيت الثاني البولكسوس ما عرفت فين كان. اش هاد العشوائية في ال terrain؟ ما كاينش انضباط، ما كاينش انضباط. حنا تا ورا طنجه علاش بديتي تقول لنا السي حفيظ اللعابه خاصهم يتحملوا المسؤوليه، اللعابه اللي مصاب لا كذا، اللي عطى الله عطا ديك الساعه. ما تقولش لنا حنا ديك الهضرة، ما تقولهاش لينا. انت فاش شتي الامور في الاول ماشي هذيك، سير عند الرئيس قول لي هاد الامور ماشي هذيك وخلي راسك مزيان، خلي راسك مزيان. اما هادشي محسوب عليك، هاد الشطط التقني اللي كاين محسوب عليك، بغيتي ولا ما بغيتيش محسوب عليك. سي الرئيس اللي خارج ديك النهار كيقول لهم جناني مريض، جناني كذا، جناني هادي، جناني هادي. وحنا ما مراتش دابا حافظ 8 الماتشات ولا ما عرفت شحال دابا شد الفرقه. حنا ما مراتش، حنا ما مرضناش. ولا les choix كديرهم على الكانه ديالك ولا كترضي اصدقاء ديالك. منين جيتي الادارة كلها تبدلات، جبتي الناس ديالك في الادارة وما كاين الصاليرات المقمحين، راه كاع كان كلشي كنعرفوه. 14,000 درهم، 13,000 درهم ابارك وتسيني وتعطي. واش الراجل كتصحابه ديالك؟ راه قلتها لك ديك المره، واش الراجل لقيتيها قدام الدار عندك كتصحابه ديالك؟ واش اللي كيفيق الصباح كيدير شي حاجه. اما الاشكال اللي كاين هو الاخوان المنخرطين اللي كانوا كيديروا les réunions وحاولوا يلقاو الحل. الناس المنخرطين حيت كاينين فيهم، ما نعموش. دابا الاشكال في الرجاء هو التعميم، ما نعموش. كاينين واحد الناس واخا يعدون، يعني يتحسبوا، يعني فاش كتكون كيديروا les primes كيجبدوا من فلوسهم هذيك. ولكن عوض النقاش اللي كان خاص يكون هو ان الفرقة ما خاصهاش تكمل بهاد l'effectif باقي ما تبقى من الموسم، مشينا كنقلبوا على حنا كيفاش يخرج هذا الرئيس والمكتب. لا، ما خاصوش يخرج. انا بالنسبة لي ما خاصوش يخرج، ما خاصوش يخرج. انت شكون هذا اللي غيخرج؟ واش هذا يخرج؟ هذا يدير بحال يعني انا عطيوني هذه الفرقه، عطيوني انا نشد الرجاء، وإلا ما صدقاتش غنقول لكم سمحوا لي، انا غنمشي في حالي. واش اللي جاي يدير اللي بغا ويمشي في حاله سهله؟ واش اللي بغى يدير شي حاجة يديرها ويمشي ساهل؟ زعما ما كاين لا حساب، ما كاين حتى شي حاجه، ما كاين ما عرفتش. واش اللي بغى يدير شي حاجة كيديرها عادي؟ زعما انا نقدم استقالتي ونمشي. لا الشريف، اش ديتي؟ فرقه كانت titrée هي البطل، كان عندها ال titre المعلم ديال ال championnat، هي البطل، وكانت دات coupe du trône. هي كنتي في ذاك المكتب ولكن ما كنتيش، كنتي نائب، ما كناش كنشوفوك. دابا فاش وليتي رئيس اخويا، ديك الفرقة اللي شديتها رجعها كيف كانت وسير الله يعاونك. ما ديرش المنع، ما ترفعش المنع وما ديرش لي انتدابات وتمشي وتخلي لي حفيظ عبد الصادق وتخلي لي هاد اللعابه. وزوينه، دير احسن خدمة هي هادي. نجي نروج سميتي انا وكل شيء يدوي فلان شفير président الرجاء ونربح علاقات وكذا هادي وندوز مع الطريق. الله يعاون، الله يعاون. ما صدقاتش ليا الفرقه، ما دارتش معايا الكره، الله يعاون. انت فين عمرك؟ ما فهمتش، بنادم ما كيحترمش هاد الفرقة وما كيحترموش راسكم وما كيحترموش القيمة ديال هاد الفرقه. انت واش اللي جاي يدير اللي ما بغى في الفرقة ويزيد؟ حتى اللي جا فشل يتحمل المسؤولية ديالو. كيف ما كتبغيو يتحسب لكم النجاح يتحسب لكم الفشل. تحمل مسؤوليتك، تحمل مسؤوليتك. ديك راه فرقه راه تقاتلوا على عباد الله، راه عباد الله ضربوا تمارة على ديك الفرقه. اللي دار شي حاجة يتحمل المسؤوليه. انا النظرية ديالي ما خاصوش يمشي، وهاد الايام اللي كانت خاص يترغب عليه يرفع المنع ويجيب لعابه. ولكن مع من دويت على هذيك النهار؟ دويت على هذا الموضوع. ما كاين لا يمشي، لا لجنة مؤقته، لا كذا، لا هادي. لا شريف، لا شريف، لا لا لا. كنا كنقولوا تمشي، ولكن فاش هادشي فظيع بحال هكا لا. ترى خليتي تسيب كبير، انت درتي تسيب كبير تخلي ليا في الفرقة هنا. ودابا انت رئيس، جا واحد دفع لك litige. اسيدي انا الا ما خلصتينيش مده 15 يوم انا راه لاعب حر. شحال كيتسالك؟ كيتسالك 103 المليون. انا دوزت لي 103 المليون، مشى دفع لي شهادة طبية اللي هو نوفل الزرهوني، حط للفرقة شهادة طبية ديال 3 سيمانات، 21 يوم. مالك؟ مشيت عند psychiatre وانا راه عيان وانا ماشي هو هذاك moralement. وشاد 103 وعيان، شاد 103 مليون وعيان. وهادو اللي كيمشيو يحطوا فلوسهم وكيضربوا الطرقان وكيضربوا تماره وهذا، شنو خاصهم يكونوا؟ خاصهم يكونوا في تابوت هادو، ياك؟ نمشيو ندفنوهم. انت اللي تشد 103 مليون وتمشي تبرك في الدار ودافع لي انايا شهادة طبيه، دافع لي شهادة طبية انايا. ما فهمتش، انت عند حقك تاخذه وحق الفرقة ما تاخذوش. وكنا عطيتكم ديك 100 وخليتوني نمشي. تا واش كتسحابها فرقه ديال الدرب؟ ولكن راه الرئيس اللي خلاكم تشوفوا هكا، الرئيس اللي كي résilier العباد الله وي résilier اللعابه ويقول لي هاك درت معاك المزيان. واش انت كتسحاب السناك ديال؟ وانت واش كتسحاب راسك شاد اتحاد الزغنغن؟ واش انت كتسحاب راسك شاد فرقه ديال رمضان؟ درت معاك المزيان، انت فين هاد المزيان هذا؟ ما فهمتش، واش كاين شي رئيس كيدير المزيان؟ وهي وفينا مصلحة الفرقه؟ حد الان انا كنتسنى، حد الان انا كنسول على بوزوق. انا عطيتيني زنيتي كيفاش مشى. انا من حقي كمعلومه ومن حق هاد الجمهور كامل، من حق هاد الجمهور يعرف المعلومة كذلك في بوزوق كيفاش مشى. بوزوق اشنو غيعطينا باش غيمشي؟ ولا اش عطى باش غيمشي؟ خاصنا نعرفوا هاد النقاط. تا السي الرئيس من الاول العام تا المعسكر كنتي انت فيه، الحمد لله كنتي حاضر في المعسكر، كنتي حاضر في المعسكر. هذاك المعسكر اش وقع فيه؟ المعسكر اشنو وقع فيه؟ اشنو كنتي كدير تما؟ انت مشيتي حضرتي في المعسكر، اشنو كنتي كدير تما؟ واش تا عباد الله، واش ما فهمتش؟ راه هذا هو الاشكال، اقسم بالله العلي العظيم شي امور بديهيه. ولكن انت في الاول الرئيس عرفت انا ما عندكش كاريزما، حيت كانت كتنقل فوقك في الاول، كانت كتنقل فوقك وكدوز قدامك وما كنتيش كتقدر تدوي، ما كنتيش كتقدر تدوي، وكنتي عارف، كنتي عارف اطراف ما باغينش الخير. وما كنتيش كتقدر تدوي. علاش؟ الله اعلم. شنو السبب؟ الله اعلم، انت اللي عارف السبب. لذلك انت كتحمل المسؤوليه، الرئيس، انت كتحمل المسؤولية واللي معاك كتتحملون المسؤولية التاريخية ديال هذه الفرقه. كيف ما العام اللي فات كانت الخدمة وكل شيء شكركم وكل شيء كان فرحان، حتى الفشل خاص يتحسب عليكم. ماشي عند النجاح كتخاطفوا، عند النجاح كل شيء باغي يبان، كل شيء انا درت، انا فعلت، انا درت، انا فعلت. اللي مد كاس الماء كيقول لك انا اللي جبت الماء، وعند الفشل تمشي تخبى. عطينا سيدي، الا كانوا وراك شي ناس عطيهم لينا نعرفوهم، الا وراك شي ناس بغينا نعرفوهم الرئيس، الا كتشاوروا مع شي ناس تقنيين بغينا نعرفوهم. اللي كيفرض عليك شي حاجة على الاقل قول لينا، واخا انت كتحمل مسؤوليه، انت المسؤول، ما كاينش اللي يفرض عليك. ولكن الا كانوا شي ناس دخلوك في حيط ولا هادي، على الاقل نعرفوهم باش الا جات الوقت من بعد ما يدخلوناش في حيط مرة اخرى. اما انت اللي عطى الله عطاه، ما عندكش كاريزما للاسف، للاسف انا كنقولها وللاسف. بغيتي دير داكشي ديال السياسة وارضاء الاطراف واليمين واليسار وكذا، واش حتى حنا كتصحابنا غنمشيو غادي نقول شي كلمة اللي تحسب عليا انا؟ ترى ديال كره القدم اللي ماشي في صفي اللهم نحسبو عدو ديالي، نكون عارفو. انا نعتبر واحد صديق ديالي هو في نفس الوقت عدويا، اللي ماشي في صفي نكلاسيه ونمشي ندير خدمتي. لا انا نرضي هذا، لا بلاتي نرضي هذا، لا بلاتي نرضي هذا. اشريف اشريف، حنا راه ما جايينش نديرو هنا خطوبه ولا دايرين ولا جايين هنايا عندنا ختانه باش نعرضوا على عباد الله ونرضيو هذا ونرضيو هذا. تا هادي راه كره، فرقه ما ديال حتى واحد فيكم. انت مخول لك انك تسيرها بما يعني الكفاءة اللي الناس كيتسحبوا عندك. انا زاهد في هذا الكرسي وكتنظر علينا انا زاهد في هذا الكرسي. احنا ولينا زاهدين في هذيك ال classement، دابا ولينا زاهدين في هذيك الرتبه. شي راه خطير جدا. الناس اللي كتستاهل بهذا الشيء وبهذه المرتبة ديال الفرقة وبهاد les résultats، وراه نتوما كتشوفوا رجا اخرى. اما انا الرجا اللي كنشوف راه ماشي هادي، اللي الرجا اللي عارف وبغيت ماشي هادي، الرجا اللي كنتمنى توصل واحد النهار ماشي هادي. انا راه نربح اليوم ونقلب على الربح ديال غدا، الربح اليوم نفرح 5 دقائق ونغوت ساعتين على الربح ديال غدا. هذا هو الفرقة الا بغيتها تبقى كبيره. اما انا تبقى انا فرقه تبان لي عام وتغبر لي 3 سنين، هذا راه اندثار، هذا راه عرفت شنو، راه الممحات، راه القومه، والناس عندهم عادي هذا الشيء. انا راه ديك اللغة الشعبوية كافة وداك الشيء راه ما نقولهاش. هاد السيد واللي معاه خاص تحملوا المسؤولية ديالكم، وضحوا لنا الامور كيف ما هي. اللعابه كتحملوا المسؤولية الكامله، تتحملون المسؤولية الكامله. حتى واحد فيكم ما عنده expérience باش توقفوا هاد الفرقه، مخلين نتوما هاد العشوائية لا في ال terrain لا في ال vestiaire عندكم. وحتى كل ماتش كنسمعوا ثلاثة توعتوا، كل ماتش حتى خاصكم اللقاح نتوما. يمكن كل ماتش نسمعوا جوج لعابه، ثلاثة غيابات. مال هذا؟ هذا راه عنده، هذا راه موعد في رجليه. مال هذا؟ هذا راه مرته مشات تعزي. مال هذا؟ هذا راه عندهم واحد الختانه. هادشي اللي غاديو تسمعوا في الرجاء، انا نقول لكم. شاد السيبه اللي كاينه دابا في وسط ال groupe، اقسم بالله تغدو تسمعوا هادشي. اما فلان ما لاعبش راه معروض الاسبوع، ومال هذاك ما كاينش، لا هذاك راه عنده واحد l'entretien، وهذاك مالو ما كاينش راه مات لي جارو. غاديو تسمعوا هادشي في الرجاء، هادشي اللي غيبدا يتسمع. فاش دابا لعاب كيتفقع كيمشي يبرك في الدار، وهذا يشوف الماتش ما دايرش يشد رجليه ويخرج، وهذا شنو ما مخلصش يمشي تا هو ما يجيش يومين l'entraînement. هادشي اللي غيبدا يتسمع، هادشي اللي غيبدا يتسمع. انا راه كنقولها وكنعاود نقولها، انا ماشي النوع اللي كنمشي نتخبى وما نتسوقش ونقول حتى اللي بغى يدير شي حاجة يديرها. انا مسؤولية تاريخية عندي، كنصفي بيني وبين راسي، واخا نبقى ندوي على راسي، نبقى ندوي غير بوحدي، غادي نقول اللي كاين. حيت الرجا ما ديال حتى واحد، الرجا ديال الناس اللي بغاوها وبغاوها بلا حتى شي حاجه، الرجا ديال جمهورها، واللي ما قادش على شي حاجة ما يشداش في الاول. ماشي غنقول لك يمشي في حاله، لا، لازم يتحمل المسؤوليه. ودي اش نقول لكم، امور بزاف خاص ندوي عليها، ولكن كارثة والله العظيم. انا هادشي يحز في النفس، وهادشي ما كيعجبش. واخا يكونوا ال résultats مستقبلا وتكون النتائج وترتقي في سبورة الترتيب، ولكن هادشي اللي دار في هاد الفرقة في هاد المدة ديال 5 شهور ولا هادي فظيع جدا، اقسم بالله العلي العظيم يحز في النفس. يعني تكرفصات هاد الفرقه، تكرفصتوا عليها، اقسم بالرب العلي العظيم. ماشي من عوايدي هادي كره، ما كنعايرش الناس وما كندعيش في الناس. كل واحد عنده عائلته، عنده ولادو، ولكن الله كيشوف. زعما ما انا حاشا واش نعير عباد الله، وهذا الشيء ماشي من الشيم ديالي، ما مولفش بهذا الشيء. ولكن هاد الفرقة والله العلي العظيم تكرفصوا عليها، اختيارات كارثيه. عرفت انا نعطي فرقه الحفيظ، حفيظ عبد الصمد، اعطيني حفيظ شحال l'expérience. السي حفيظ، انت راه عندي يمكن في فيسبوك، انا نتمنى تكون كتشوف حتى ال live، ندوي معاك دابا مباشره، ندوي معاك مباشره. راه انا سروالي الا لبستو وبان لي اكبر مني راه كنحطو، اسبرديله الا لبستها وبانت لي اكبر مني كنحطها، اما كنمشي نقلب لها على الخيوطه ولا السلوكه باش تجي صحة قدي. بانت لك امور ماشي هذيك، الله يعاون. انت ما ديال صداع، ما ديال مشاكل، ما ديال حتى شي حاجه. حافظ، امور ماشي هذيك، الله يعاون. والناس يجيبوا شي واحد اللي قاد بهاد الفرقه، ما تحرجوا السيد لا مع جمهور، ما تحرجوه هو اصلا مع راسو. وانت الرئيس وانت هذا الرئيس غيسطي عباد الله. وانت راه كيف الصباح كيبغي يدير شي حاجه، فاق بغى يجيب كاموندي، مشى صيفط البي ولا ما عرفتش دار، وهادي جات تلاقى مع كاموندينا، لا اسمح لي ما غنجيبكش. مشى تفاهم مع واحد المدرب ديال بيترو اتليتيكو، تقاد مع كلشي، لا صافي ما غنجيبكش، اجي يا حافظ. ما عرفتش، عطي الحافظ المدرب، بدل لي ال contrat في ماتش الجيش. وانت كيفيق الصباح كيدير حتى واحد التسيير. ترى دكان حانوت مابقاش فيه هادشي. بعدا مول الحانوت عارف نهار 10 غادي يتقدى الدقيق والزيت وغيجيب اتاي وغيجيب كذا وهادي، عندو نهار هذاك غيجيب الماء وغيجيب كذا. وانت راه كيفيق الصباح كيبغي يدير شي حاجه، ما يمكنش، راه هادشي ما يمكنش. كتفيق عادل كتبغي دير شي حاجة وربتي وريبتي معاك عباد الله بقصوحيه الراس ديالك وبالتخوف ديالك اللي في الاول ما خديتيش واحد الطريق direct، بغيتي ترضي الاطراف، صدقتي ما راضيش راسك. وكنت تلاقيت معاك في ماتش من المباريات، وانا غنقولها في الملأ، تلاقينا في ماتش وقلتها لك، قلت لك هذا المدرب ديال سابينتو راه ما عنده باش ينفعك. هاد سابينتو قلت لك راه ما عنده باش ينفعك، راه ما عنده باش ما عنده ما يزيدك، surtout بين الفشل ديالو في الاول ما عنده ما يزيدك، وإلا تعطلتي باش تصيفطو راه غتمشي انت وياه. وذلك ما كان، ما وصلت صيفطتي سابينتو حتى انت ساليتي جميع الاوراق ديالك، ساليتي جميع الاوراق ديالك. حنا ماشي كنعلمو، حنا كنعرفوا هاد الفرقة وكنبغيو هاد الراجا. شي حاجة اللي كتبان لك ما غتمشيش ما غتمشيش. مدرب جا من الاول، واش جبتوه على الشعر ديالو ولا جبتوه حيت كان في البرتغال كيعرف كريستيانو ولا ما عرفت عندو نمرتو؟ واش جبتوه ما عرفتش شي حاجة علاش؟ واش حيت كيتعصب زعما وكيبان في شكال كاريزما؟ واش على الوقفة ديالو اللي كيدير فاش كيكون مقلق؟ واش على التزنيقه اللي كيتزنق في 2 الليل فاش كيكون داير شي لعيبة؟ علاش جبتوه الله اعلم. اما باش تكونوا جبتوه على الكره راه لا يمكن، راه لا يمكن. راه جبتوه وائل الكفوري، ما من تشاورتو باش جبتوه. دابا هذاك دابا شي امور قرارات تخادو، كانوا تخادو في البلاصه، ولكن هنا قال لك المدرب، قال لك الرئيس لا راه قالوا لي سير في حالك ما تجيبش مدرب. ياك الشريف، انت ما تقدرش تحيد لينا المنع وتجيب لينا وتجيب انتدابات. ها دابا حنا كل ماتش خاصنا، كل ماتش تبرك تفرج وحاط حداك دوليبران وحاط حداك هذيك l'appareil ديال الضغط tension باش وعباد الله يتفرجوا ياك، وانت مكسال ما عرفت فين كتفرج ولا ما عرفت فين كتضرب في الزريعه. هذا هو المظنون فيك الرئيس، ربتي وريبتي معاك عباد الله، لا اللي داير لا اللي ما دايرش. دابا راه اللي يسلم عليك شي نهار غيتسب معاك، فما بالك باللي كيعرفك. شي واحد الا كنخافوا عليه وكنبغيو ليه الخير راه ما كنلوحوش في العافية. حافظ الا كتعرفو انت ولا جابوا لك شي واحد حيت كيعرفو، راه انت عارف l'internat شنو فيه، ما تلوحوش السيد في العافية واخا كيتحمل المسؤولية ديالو وبين على فشل ذريع وضعف كبير. وهذا هو الاطار الوطني، ما يمكنش حنا كنبقاو ندويو في شي والرجاء هي اللي كتولي كدوي فيها في شي حوايج ما يمكنش، بكثرة حتى حاجة ما مقاده كتولي داوي في كل شيء، شي حوايج اللي بعاد كنوليو داويين فيهم. الرئيس انت تخاد قرار عليك الفرقة ما تلعبش انتدابات ديال هذا الطنجه، ما تلعبش بالانتدابات ديالك، واخا كنا رفعنا المنع. قال لك علاش؟ حيت التاريخ ديال هذاك الماتش كان دار قبل ما الرجاء ترفع المنع officiellement. D'accord، لعبنا باللعابه جداد وخسرنا ماشي مشكل، ولعبنا بهم ورا داك الماتش في اسفي. ايوا جات طنجه دارت الوقت. نفس ال plan، نفس القضية مع طنجه. جينا وطنجه جاية لاعبه معنا هنا في كازا، وطنجه جاو باللعابه ديالهم ولعبوا. وكاين حديث كاع ان ماشي كاع اللعابه اللي كانوا دافعين litige تخلصوا، كاين بعض الاقاويل بهذا الخصوص. ولكن هنا كاين جهاز كروي اللي هو العصبة الاحترافية اللي كتحمل المسؤولية ديالها. ولكن انا كنادي وكمؤسسه اللي كتبقى تقررها السي عادل هاله، نادي الرجاء الرياضي مؤسسه، نادي الرجاء الرياضي مؤسسه، مؤسسة مؤسسة مؤسسه. علاش ما احترمتش راسها في هذا الخصوص؟ علاش ما دافعتيش على مصالح الفريق؟ علاش ما خرجتيش ونشوفوك كدوي دوي على هذا الموضوع وتخرج لنا بلاغ وتقول لنا لا سيدي ما لعباتش، انا ما لعبتش ضد طنجه في نفس الواقعه، ما لعبتش انا ضد طنجه باللاعبين الجدد ديالي. علاش طنجه تلعب معايا بهاد اللاعبين بالجدد؟ علاش ما دويتيش في هذا الشيء؟ انا كنت نتمنى في هذه اللحظة كون كنتي باقية في واخا ما بقيتيش على ما كيقولوا الاخوان، كون بقيتي في ديما ديما رجاء، على الاقل كتب لنا بلاغ في ديما ديما رجاء تقول لنا راه هذا الشيء ماشي معقول، طنجه ما خاصهاش تلعب. انت رئيس وسكتي، حتى واحد فيكم ما خرج دوا، حتى شي واحد في المكتب المديري ما خرج دوا على هذا الموضوع، بالرغم انني سمعت ان كاين واحد réserve وغيتفعل غدا وغادي نشوفوا شنو غتمشي فيه، واش غتمشي فيه لاخر رمق ولا لا. غنتبعوا ال dossier. لذلك انا كنقولها ونعاود نقولها، هذه مسؤولية تاريخيه. الرئيس خاصو يتحمل المسؤولية واللي معاه، الرئيس خاصو يتحمل المسؤولية والناس اللي معاه. هاد الفرقة راه ماشي ديال التمرميد وماشي ديال التكرفيس، راه ماشي نهز يدي ونمشي. الناس اللي كتكون عندهم مسؤولية راه ما كيهربوش، واخا تكونوا غاديين غتقولوا لا هادشي راه كارثي، هادشي اللي حطينا فيه الفرقة كارثي، سنتحملوا المسؤولية ديالنا. نتوما غاديين زربانين، شكون هادو اللي غيجيو يديروا لينا اللجنة المؤقتة؟ شكون باش تدور مع الدوره؟ اي تخلي لي انا السوسي وحريزي ممي. تريح المعلم، ريح ريح، نشوفوا هاد ال plan هذا، ريح ونشوفوا شنو واقع في هذيك الفرقة. ريح ريح، قول لنا شنو خرج دوي مع عباد الله، خرج دوي في شي حاجة اللي في العامر، اللي في الاساس اللي كيهم الفريق. تخرج دوي لي انا على dossier، ملفات كذا، هاد الملف عالجناه، هاد الملف عالجناه. ما تدويش معايا بديك اللغه، باللغة انايا ودغدغه المشاعر، تولي ليا direct. انا راه السلام ما تقولهاش ليا، انا نتسنى ما كرهتكش تخرج شي خرجه اعلامية السلام ما تقولهاش، ادخل direct في الموضوع. درنا ودرنا، غنفعلو غنفعلو، غنديرو غنديرو، اعطيني اجراءات وقائيه، حلول عاجله، تشخيص مدقق في اقرب وقت، واعطيني الحلول. راه المسؤول هو هذا اللي كيكون، ماشي مسؤول خلص هذا، عطي لي هذا، اجي هذا تصور مع هذا اللعاب، سير لتونس ضرب يومين مفخفخه تمايا وبقى بارك مكسل وكذا، وتجي لي هنايا وتبقى تطلق عليا انا. لا الشريف، عندهم معاك بهذه اللغه. لا الشريف، كنعرفك كتعرفني، كنعرفك كتعرفني، فهاد الشيء ما نعرفكش تعرفني ما نعرفكش، كيف ما انا متاكد خوك ما يعرفكش، خوك رجاوي ما يعرفكش. فهاد الشيء الناس المنخرطين الله يرحم الوالدين، انا راه ماشي من العادة ديالي نسب حتى شي واحد، وماشي من العادة ديالي نتهكم على عباد الله. الله يرحم لكم الوالدين، حلول عاجله مستعجلة والناس تحمل المسؤولية ديالها، الناس تحمل المسؤولية ديالها. الوضعية انا ماشي تقول لي لا راه النتائج غتقاد ولا ما يمكنش لا، انا ال classement نشوفو بحال هكاك راه كارثي، راه كارثي، راه واحد النهار غتبقى تحسبات عليك بحال هكا، واخا دازت في واحد 2007، ولكن بهذه الطريقة راه فظيع جدا. اللعابه اللي بغى يمشي لشي عزو ولا باغي يمشي عندو شي سبوع ولا عندو شي ختانه، واللي مريض واللي شداتو الشقيقة واللي كذا، الله يرحم الوالدين تحملوا معنا المسؤولية. الجمهور راه تا هو راه كل واحد راه عنده ما يدار، ولكن راه كيخليو كلشي على قبل هذه الفرقة، تحملوا معنا المسؤولية. الناس راه دقوا البراوات باش لعبوا في الرجاء، الناس طاحوا سنانهم ولعبوا كملوا الماتش في الرجاء، الناس راه السي مستودع الله يذكره بخير تهرس من نيفو ودخل كمل الماتش مع الرجاء finale Champions League. تا مع المحمدية كتشد لي رجلك، اويلي اويلي، مع المحمدية شاد لي رجلك، مع السمامره كتطلب changement. عباد الله سنانه تهرست في جنوب افريقيا، سنانو طايحين ومكمل الماتش فاش في ال Champions League، تا كاس التميز كتطلب فيه changement، وحادك في litige غير يوصل la date ديال الفلوس غتخلصوني اصبر علينا، كيمشي بالتخبيه وكيدفع litige، يدفع باش يتليبيرا، يتحسب عليك دوك الفلوس ويمشي فابور ويمشي سيني. والله ما يعقل عليك ويشوفك بالله، والله ما يشوفك بالرب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هادشي اللي غادي نقول، مستوى مقزز، ديك السمية كتكرفص. ما عرفتش والله العلي العظيم، ما عنديش انا شي حاجة باش نديرها من جهتي. الجهد اللي عندي هو هذا، هو هذا ال live، هو الكتبه. ما عنديش شي مسؤولية اللي نقدر انايا. اما انا كون كانت عندي يعطيوني نهار دير فيه اللي بغيتي، ويلي اش غندير؟ اقسم بالله العلي العظيم ما نقولش لكم اش غندير، ما تحسبش عليا، حتى انا كنعرف اش كنقول. كنعطيونا نهار يقول لي دير فيه اللي بغيتي في هادشي ديال الراجا، نهار واحد. ولكن اللي غادي نقول التسيب ممتد، لان منذ مده راجا ما فيها دخول سير سير، ما صدقات هي هذيك، ما صدقاتش الله يسهل، تقدر تخرج بالبوسان والتعناق وبشكيطو والحلاوي والعواصر وسير والترك ديالنا وحنا ديالك والتعناق والسوشي. وحتى كاينين وحدين اللي جاو للرجاء ما بقيتش شفتهم هنايا. ترى حنا راه تحاليل ديال كورونا تحسبوا علينا ب 600 مليون وما عرفت شحال. مالين هذوك اللي مالين هاد l'affaire بقينا شناهم كاع، ما عرفناش واقع عليهم. نتمنى يكونوا بخير وعلى خير. السوشي ما عرفت شحال كانوا يحسبوه لينا حنا، خا نكونوا كنصيدوا من البحر، كنهزوا حوته ونقردوها ونصيبوها ديك الساعه، ما عرفت شحال كانوا كيحسبوا لينا السوشي. الماء كيدوبل عند الراجا، المصبانه كتطلع في التقرير المالي، المصبانه كتلقاها، كلشي كتلقاه في التقرير المالي ديال الراجا، فيها الشفافية هاد النقطه. ولكن الراجا فيها دخل الراجا صدقات لك التسيير راه غيهزوك عباد الله فوق الاكتاف، ما صدقاتش لك اجي للجمع العام وانت راك رجاوي ومح مح يا الزين، قول لي je t'aime ونعنقك ونبوسك وسير الله يعاونك اخويا، ما صدقاتش. ولي وغدا كتلقى حكيم تا هو كبالك مع الحكامه وتصويرته معلقه، تا بوزلوم ما داواش هذا. تا اش من حكيم هذا؟ اش من حكيم؟ اش من حكمه دار لينا؟ الحكمة اللي دار هو جمع واحد 20 مليون رجاوي شرك لهم مرضى وحده ديال العصاب، هذه هي الحكمة اللي عنده. وكتلقى تا هو كيبرك في الاجتماع وهذه مع الرؤساء السابقين وكينظر، لا هذه ما خاصهاش تكون هكا، خاص نديروا لها هكا. وانت علاش ما درتيهاش فاش كنتي؟ علاش انت ما درتيهاش؟ شي حوايج في هاد الفرقة والله العلي العظيم عطا الله ما يتقال، ولكن فضاء ماشي غير متاح باش تقول كل شيء، غير متاح باش تدوي في كل شيء، غير متاح انك تخرج كل شيء باي اسلوب كان. وهذه مسؤولية والناس كتفرج وكتبع، واي كلمة تقالت كتحسب بالحساب. ولكن انا ما يهم هو الفريق، كنعرف اش كنقول، كنعرف اش كندير، ولكن المسؤولية يتحملها الرئيس ومن معه. والرجاء هاد السياسة خاصها تتغير، خاصها تتغير. ما يمكنش واحد يمشي ويدير اللي بغى في فرقتي انايا ويمشي والله يعاون. ياك انا كتحاسب، هذا الجمهور كيتحاسبوا معاه، الا ما عندوش ال ticket ما كيدخلش، خاصو يخلص. وعلاش المسؤول ما كيتحاسبش؟ علاش كلشي كيتحاسب والمسؤول ما كيتحاسبش؟ دابا ولا الجمهور يتحاسب، ولا كلشي كيتحاسب، اللاعب ما بقاش كيتحاسب هذا العام ولا ما باغيش يتحاسب. انا ضد سب الوالدين، انا ضد سب الوالدين، ولكن هذاك terrain الشريف ديالي ميسي وكريستيانو ونيدفيد وديل بيرو ومالديني وداني الفيس و فان بروخورس ازامبروطا بوفون، نتوما يمكن كتشوفوا راسكم بحال هكا، نتوما كتشوفوا راسكم في هاد الصورة، ما نتعايروش ما نتسبوش ما كذا. هادي انا ضد السبان وضد المعيور. كاين هذاك terrain فضاء عام ما يمكنش تجري فيه عباد الله، وما يمكنش فيه دير télécommande وتحكم في الناس. الناس كتعبر على المشاعر ديالها وردود الفعل ديالها كيف ما جات. اشحال من لعاب كينطق وسط الماتش، كينطق بكلمه خارجه عن الاطار، ولكن حيت جات في واحد الظرفية كذلك ما يمكنش تحاسب. وانا كنقول انا ضد سب الوالدين، ضد سب الوالدين نهائيا. انا امي ما نبغيش تسب، با ما نبغيش يتسب، درت شي حاجة نتسب انا، تحمل فيها المسؤولية انا. والديا ما داروا حتى شي حاجه، كيف ما اي واحد دار شي حاجة هو خاصو يتحمل المسؤولية. والدي à part على هذا الشيء، بعاد على هذا الشيء. ولكن حنا كاينين عندنا شي لعابه اللي ولاو خاصهم يدخلوا بالدقيقيه ويدخلوا بالزغاريت ويخرجوا بحال هكاك بالدقيقيه وصلاة وسلام وكذا والتعناق والبوسان. لا الراجل هادي ما قديتيش اخويا على داك الضغط، ريح راسك وريحنا. ولكن دابا c'est trop tard باش تقول لي لا دابا خاصني نمشي، انا كون خليتوني نمشي وهادي. لا، كاين رئيس اللي فتح هاد الباب، رئيس من صفقة بوزوق واللي ما فهمناش كيفاش مشات، كيفاش مشاو هادي وبقينا في الرائد السعودي ولا السي انس الزنيتي العميد. اللي مشى تا هو في الظرفية الصعيبه ومشى زاد، هو اللي فتح هذا الباب، وما اللي فتح الرئيس اللي فتح هذا الباب. يعني خاصو يتحمل المسؤولية ديال هذا الشيء، يتحمل التبعات ديال هذا الشيء، يكون capable، يكون راجل capable. ياك جيتي من ميريكان، ياك جاي من ميريكان رجاوي، كنتي كتفرج في ميريكان، كنتي كدير فيديوهات فاش كتربح الرجاء. وكون capable وتحمل المسؤوليه، كون capable وتحمل المسؤوليه. انا راه ما كرهتش شي واحد، شي بيريز يبان. انا ما كرهتش شي واحد يبان اللي غيغير ما بين ليلة ونهار، يغير كل شيء في الرجاء. ما كرهتش، ما كرهتش، هذيك امنية من الامنيات اقسم بالله، لان الوضع فظيع. ما كرهتش، ما كرهتش شي واحد يكون capable، capable ونمسحوا هاد ال période، نمسحوها ب gomme كانها لم تكن، كانها لم تكن، ونمسحوها ب gomme. ولكن انا عارف l'entourage شنو فيه، عارف الامور شنو فيها، كل شيء متخوف. واللي غادي يجي هذاك اللي ما عنده ما يدير، اللي تا هو عارف هاد النقطة ديال جيل الرجاء ودير اللي بغيتي وما كاينش اللي غيتحاسب معاك وما كاينش اللي غيقول لك حتى شي حاجه، صدقات هي هذيك، ما صدقاتش الله يعاون. هذا هو اللي غادي يجي. حنا لا، ما بغيناش هاد الشيء، بركة من هاد الشيء. الله يرحم لكم الوالدين، توحدوا غير على حاجة واحدة مرة في حياتكم. الله يرحم الوالدين، على حاجة واحدة مرة في حياتكم توحدوا فيها، يعليو la barre. تبقاو انت كتشوفني داير ال live ومعيط ليا تتا، ما تقبلوش باي حاجه. الله يرحم الوالدين، غنوليو كل نهار. انا عمري فكرت في هادشي ديال اللايفات، قسما بالله العلي العظيم لم افكر يوما في اللايفات. انا من الفراغ اللي كان دارتو لينا كورونا وكنت درت دوك les lives وجبت لعابه وجبت مدربين، وكان هذاك الشيء دارها في الفراغ. كانوا ناس قالوا لي علاش اللي ما ديرش وتبقى دير live ودير، ولكن وليت كنفكر بزاف في هاد القضية وغنولي ندير برنامج يومي انا، قسما بالله العلي العظيم. ماشي باش ننظر على الناس، انا ما كنديرش التنظير وما كنوجهش عباد الله وما كنقولش ديروا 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 دير، ولكن كاينين شي حوايج غير مفهومين. علاش المسؤول المغربي في الكره ما كيبعدش من الامور التقنيه؟ هذا سؤال وجيه. علاش المسؤول المغربي في الكره ما كيبغيش يبعد من الامور التقنيه؟ دابا حنا الرئيس اللي كيجي كيقول للجمهور دير مدير رياضي، دير مدير تقني، دير كذا، ووالو، بحال كيقولوا لي سير تلاح في البحر. خاصو هو اللي يعيط l'agent، هو اللي يعيط للعاب، هو اللي يقول لي لا نقص شويه، هو اللي يقول لي لا نعطيك قدا وقدا، هو اللي يقول لي ثلاثة tranches ما عرفتش. وهادي الا درتيها غادي تهنى، غادي حتى ترتاح، وما كيبغيوش يديروها. علاش؟ الله اعلم. عندنا دابا حنا ما فهمتش. هشام ديك النهار ابو شروان قال لك ما كيتشاوروش معايا في الانتدابات. مديح ما سمعت صوته، بغيت نسمع صوته، واش خاصو يخرج شي خرجه اعلامية باش نعرفو المسؤولية ديالو في هذا الشيء، واش تشاوروا معاه في شي انتداب ولا لا؟ حيت لا يمكن الامور تكون التقنية بحال هكا بهاد الفظاعه وما كاينش اللي كيحرك ساكنا. يتحسبوا علينا ناس تقنيين وما كيديروش الخدمة ولا كيقولوا شي حاجة وانتم ما كتسمعوش ليهم. خاصنا نسمعوا هاد الام، عند الناس التقنيين خاصنا نسمعوهم، خاص كل واحد نعرفوا المسؤولية ديالو فين كاينه وفين جات. ابو شروان في التصريح ديك النهار قال لك انا ما تشاوروا معايا في حتى شي لعاب، لا من عمامو لا من، قال لك من غير بن عياد وبوغرين كانوا سولوني وسولت الترجي. هادشي قالوا في التصريح. مديح ما سمعناش. خاصنا نعرفوا الناس التقنيين في الرجاء، واش شي واحد تشاوروا معاه ولا ما تشاوروش معاه. وما يمكنش بنادم salarié في الرجاء والامور التقنية هكا وكلشي مكمش مخبي، كيبانوا في le 1 وفي le 2 ديال الشهر خلاص. ما يمكنش تكون خويا وتكون صاحبي وتكون عمي وتكون نسيبي كاع، مرتي انا واخده من عندك، مرتي واخده من عندك انا، شي نكون واخد من عندك مرتي انا وتكون انت مسؤول في الرجاء، راه ما نسكتش عليك واخا نعرف نرجعها لك. وانتوما واحد سعيد صاحبو تما كتحشمو، لا راه صاحبي هذاك وصافي ميك عليه. تاش ميك عليه انا يا حارق الضو الاحمر؟ ميك عليا نقيد لي procès. ترى الرجاء هادي ترى قرار واحد قادر يعصف بعام، عام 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 قادر يمشي بقرار واحد. فرق الكبيرة هي هادي، القرارات كيكونوا محسوبين ومعبورين، قرار واحد يقدر ينسف لك عام. وهذا الشيء اللي كان مع السي عادل، لانه دخل بعض الامور يتحمل فيهم مسؤوليته. الوقت اللي كان خاص تكون عنده كاريزما ما كانتش عنده، يتحمل مسؤوليته. الرجاء خاصها رئيس ذو كاريزما قوي، عنده علاقات، عنده تليفون صحيح، ما كيتخباش، ما كيقولش السي في التليفون. يا تكون عندك القلب يا ما يكونش. ما كنتيش قادر ما تجيش الرجاء، ما تشدهاش، ما تلعبش بعباد الله وما تلعبش باعصاب عباد الله. ما تكرفش الفرقه. التاريخ هذا كيقيد، حنا راه غاديين، ولكن التاريخ كيبقى الناس اخرين. التاريخ كيسجل، اي حاجة كتسجل. اللهم ان هذا منكر، انا كنقولها ونعاود نقولها. اللي راضي بهذا الشيء ما نقولش الله يعطيه ليه. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. قبل ما تخرجوا، ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنسوش ديروا j'aime.